مرحبا بكم فيديو جديد على قناتكم باك ايكو ويد حفصة لامو. كنتمنى تكونوا بخير. اليوم ان شاء الله غادي نساليو ليكونومي جينيرال باش نبداو ان شاء الله في الوطنيات وفي لي زيكزارسيس. غادي نخدموا لا بارتي 2 ديال لا بوليتيك بودجيتير، غادي نشوفوا لي زاكسيون بوليتيك دو ريغور بوليتيك دو رولانس اكسيتيرا. كلشي هادشي نشوفوه في الفيديو. ما تنساوش تخليو لي كومونتير زوين ديالكم وتبارطاجيو مع صحابكم باش تعمل الاستفاده. اي يلا بينا. عرفنا على الصنف الاول من لا لوا دو فينانس اللي هو البي جي او. دابا غادي ندوزو للسي سي تي. اشنو هو السي سي تي؟ هو لي كونت سبيسيو دو تريزور. انتوما راه مسميه بالعربون سبيسيو يعني سبيسيال. Les comptes, ce sont des comptes qui concernent des dépenses spéciales d'une partie du budget de l'État. Ils complètent certaines dépenses d'investissement réalisées par le gouvernement. مثلا un compte spécial de trésor d'adhésion aux organismes internationaux. حنا عارفين مثلا بلي المغرب داخل في l'Organisation mondiale de commerce لا ام سي. كنخلطوا واحد بحال ثمن الانخراط كنخلصوا، يعني هذا كيكون عندي واحد لو كونت سبيسيال. عاوتاني لي كونت دوبيراسيون مونيتير تا هما كيكون عندي كونت سبيسيال. لو كونت دو ديبونس سور دوتاسيون تا هي كيكون عندي كونت سبيسيال. نعطيكم عندي واحد الكونت حاطه فيه الفلوس كنقاد فيه انايا الطرقان. عرفتي فاش مثلا كيقول لك راه قرب يجي الملك، راه جاي من هاد الطريق وكينوضوا كيقادوا الطرقان ملي كيجيبوا الفلوس كيكون عندهم واحد لو كونت سبيسيال. فهمتوا بحال هكا مزيان؟ دابا لو سولد كيفاش كنحسبوا لو سولد ديال لي كونت سبيسيو دو تريزور؟ كنديرو تاني لو ريسيت دي كونت سبيسيو دو تريزور موان لي ديبونس دو كونت سبيسيو دو تريزور. دابا غندوزو للسيغمون. السيغمون هي اش؟ سيرفيس étatique géré de manière autonome. Service étatique géré de manière autonome. كيفاش؟ Il a pour but d'assurer la transparence شفافية budgétaire et l'autonomie dans la gestion. Il complète certains investissements destinés au service de l'État. مثلا les dépenses d'investissement sportif. les sportifs كيكون معزول على الدولة كتعطيهم الفلوس ولكن كيكون عندها رئيس بوحدو. مثلا الثقافة بالنسبه لدوك المسارح او لا ديور الثقافه وداكشي راه ما ديال الدوله وكتانفيستي فيهم ولكن كيكون عندهم واحد الراس ديالهم، يعني كتكون عندهم لوتونومي الاستقلاليه. لو سولد ديالهم هما لي ريسيت ديال سيغمون موان لي ديبونس ديال سيغمون. لو سولد جلوبال اللي قلت لكم حسبوه هو لو سولد بي جي او زائد لو سولد سي سي تي زائد لو سولد سيغمون. يعني نتوما ديجا كتكونوا حسبتوا لو سولد بي جي او recette moins dépenses زائد solde CCT كتكونوا حسبتو ديجا recette moins dépenses و solde سيغبا كتكونوا ديجا حسبتو recette moins dépenses باش كيعطيكم لو solde جلوبال ديال لا لوا دو فينانس بودجيتير. يعني السياسه اللي كديرها الدوله باش كتلعب بلي روسيت وبلي ديبونس لاهداف معينه. سي l'ensemble des actions par les dépenses et l'ensemble des actions par les recettes de l'État menées par le gouvernement afin de réaliser les 4 objectifs de carré magique de Nicolas Caldor. Donc les 4 objectifs اللي شفنا في الفيديو ديال لا بوليتيك ايكونوميك هما اللي كديرهم لا بوليتيك مونيتير باش توصل ليهم راه شفناهم، وهما اللي كديرهم لا بوليتيك بودجيتير. دونك لي 4 اوبجيكتيف حنا عارفين بلي 2 اوبجيكتيف متعارضين مع 2 اوبجيكتيف، يعني الا درتي دي زاكسيون راه كيتحققوا لك جوج ولا درتي دي زاكسيون كيتحققوا لك جوج. وهادشي اللي غادي نشوفوا بلي عندنا la politique de relance. اشنو كيتحقق ليا فيها؟ améliorer la croissance économique et réduire le taux de chômage. اشنو هي politique de relance؟ يعني الدوله كتعطي الفلوس لي ديبونس ديالها كتزيد فيهم و en même temps كتنقص من لي ressources ديالها. غنشوفوا كيفاش. l'état doit augmenter les dépenses budgétaires. مثلا augmenter des dépenses de fonctionnement, c'est-à-dire augmentation des traitements des fonctionnaires. يعني كتزيد لهم في الصالير. فاش كتزيد الصالير يعني تزيد الديبونس سكي انترين لاميليوراسيون دو لا كونسوماسيون. الا تزاد لك الصالير شتي دير بها غادي تكونسومي بها غادي تطلع فوق ولادك داكشي كامل سميتو الكونسوماسيون. اي باغ لا سويت لا كرواسونس ايكونوميك يعني الهدف الاول تحقق ليا. عاوتاني شنو تقدر دير الى augmenter les dépenses les dépenses d'investissement entraîne la création de postes d'emploi. يعني لو طو دو شوماج غادي ينقص، يعني الهدف الثاني تحقق ليا. بالنسبه لي روسيت ليتا دوا ريدوير لي روسيت فيسكال. يعني حنا شنو قلنا في البوليتيك دو رولانس كتزيد في لي ديبونس وكتنقص في لي روسيت. دونك ليتا دوا ريدوير لي روسيت فيسكال كتنقص لا تي في اي لامبو سور لو ريفوني سكي اميليور لا كونسوماسيون. حيتاش الا نقص لك تي في و لامبو سور ريفوني غادي تولي تكونسومي تاني مزيان سكي par la suite la croissance économique. و ليتا بيس سور لي سوسيتي. عرفتوا لامبو سور لي سوسيتي اش كيدير؟ فاش لامبو كينقص كيوليو الشركات كيتشجعوا انهم ينفيستيو انهم يديروا شركات جداد لان الضريبه ناقصه. دونك سكي في il encourage l'investissement et par la suite la réduction de taux de chômage. الا تزاد l'investissement داروا عندي شركات جداد غادي يولي عندي لو taux d'emploi سكي
réduit le taux de chômage. Donc la politique de relance, il y a deux objectifs. Le résultat خايب شنو هو l'état aggrave le déficit budgétaire كيفاش aggrave يعني داك الديفيسيت budgétaire كيوليو عندي لي ديبونس كبر من لي روسيت يعني كيولي عندي solde ديال البودجي ديفيسيتير علاش حيت كنديرو روسيت موان ديبونس دونك الا كانت عندي روسيت صغيره ولي ديبونس كتار غيكون عندي solde ديفيسيتير دونك سوغا اكيليبري دون لي زاني افونير يعني مثلا حنا هاد العام راه الدوله شنو داير بوليتيك دو غولونس كتعطي الفلوس للناس اللي في الراميد كتعاون الناس ديال سي اس اس اكسيتيرا نقصات من لي زامبو اكسيتيرا كتسمى بوليتيك دو لا بوليتيك دو ريغور عرفتي شنو سميتها بالعربيه سياسه التقشف يعني انها لي ديبونس ديالها كتنقص منهم ولي روسيت فيسكال وداك الشيء كتهبط عليك بالضرائب والمسائل كتزيد فيهم يعني هذا الهدف ديالهم هو اميليوري لو سولد كورون اي ميتريزي لو طو دانفلاسيون دونك كيفاش غادي نديرو هاد لا بوليتيك دو ريغور اللي كديرهم الدوله في هاد لا بوليتيك دو ريغور دونك ليتا دوا بيسي لي ديبونس بودجيتير حنا عارفين بلي لي ديبونس بودجيتير اولهم واهمهم هما لي ديبونس دو فونكسيونمون هنا ليتا ما يمكنش نقصوهم الا نقصاتهم الا نقصات مثلا المعلم كان تخلصوا بواحد الثمن نقصاتو غادي يخرجوا الاضرابات والمشاكل كتخليهم ستابل ولكن راه انديريكتومون راه بحال نقصاتهم حيت حنا عارفين بلي كاينه لانفلاسيون يعني الاثمنه كيتزادوا اشنو لو بوفوار داشا اولا القدره الشرائيه ديال المواطن الا ما زادتوش الدوله في الصالير كتبقى هي هاتيك اولا كتنقص ليه القدره الشرائيه ولا نقصت ليه القدره الشرائيه اش بيطرى ليه بات نقص ليه دوموند وحنا عارفين واحد الحاجه زوينه شنو هي بلي عندي لانفلاسيون باغ لا دوموند دونك الا لا دوموند ناقصه دونك ما كايناش انفلاسيون l'État va maîtriser l'inflation. Donc, en français, l'État laisse les dépenses de fonctionnement stables, ce qui entraîne la baisse des pouvoirs d'achat et par la suite la baisse des demandes internes et la maîtrise du taux d'inflation. غندوزو دابا الحاجه الثانيه اللي كديرها الدوله على لي ديبونس دانفستيسمون كتنقصهم يعني مثلا كانت انفيستي في هذا المجال وفي هذا المجال كتنقص داك الانفستيسمون ديريكتومون الا نقصات الانفستيسمون اشنو غادي نقص الطلب ما غادي يبقاش الطلب راه غادي ينقص حيت واخا تبغي كاع الطلب ما كاينش فين الطلب يعني الطلب غادي ينقص الا الطلب ما بقاوش الشركات ما بقاتش كتانفيستي لنا في الشركات لو طو دومبلوا غادي ينقص ما كاينينش العمال فين يخدموا دوك العمال اللي كانوا كيخدموا في الدوله ما بقاتش كتانفيستي ما بقاتش بتخدموا يعني لو طو دومبلوا غادي ينقص لو طو دومبلوا ديالي ينقص الناس ما عندهمش الفلوس باش يشريو لي برودوي اي تو دونك لا دوموند غادي تنقص حنا عارفين بلي عندنا لانفلاسيون بار لا دوموند دونك الا لا دوموند نقصات لانفلاسيون غادي تنقص دونك لي برودوي ديالي هانتوما et enfin les biens et les services exportés à l'extérieur sont moins chers ce qui améliore le solde courant حيت كتولي عندهم قيمه ومنافسه في السوق الخارجي يعني مثلا فاش كنحط واحد برودوي مغربي وواحد برودوي شينواز حنا عارفين بلي الشينوا كيخدموا على الثمن يعني كيولي الثمن تاعنا ديالي تاع السوق المغربي اولا لي برودوي ماروكان كيوليو ناقصين ce qui va améliorer notre solde courant حيت حنا عارفين بلي solde courant هو exportation مو importation حنا ديما عندنا هاد solde courant ديفيسيتير الحمد لله فوالا عندنا ديما لي زامبورطاسيون كتار علاش حيت لي زيكسبورطاسيون اول حاجه ما كنصدروش شي حاجه اللي ثمينه ولا حتى الا بغينا نصدرو كنصدرو غالي والسبب ديالنا هو هذا المشكل سي بور سولا غادي نوليو نصدرو بواحد الثمن اللي مناسب سكي فا نو اميليوري لو سولدو courant. Après, d'abord, augmenter les recettes fiscales. D'abord, faire politique de rigueur, baisser les dépenses et augmenter les recettes. يعني كتاخد عندك الفيسكاليتي وداكشي. اش كدير؟ L'État augmente la TVA et l'IR. Ce qui entraîne quoi? Il a augmenté l'impôt sur le revenu. La dégradation du pouvoir d'achat. يعني القدرة الشرائية غادي تنزل حيت دابا لامبو سو ريفوني مثلا الناس اللي كيتخلصوا ب 10000 درهم غنقصوا لهم 5% الناس اللي عندهم 6000 درهم نقصوا لهم 3% هذيك 3% انت ما عرفتش بغيتي دير بها دونك القدرة الشرائية ديالك غادي تنقص ابخي الا نقصتنا القدرة الشرائية اش يوقع لا بيس دو لا دوموند ولا كانت بيس دو لا دوموند اون ميتريز دو تو دانفلاسيون ابخي ليتا اوغمونت لامبو سور لو سوسيتي حيت حنا راه باينين لي زامبو اللي عندنا امبو ديريكت fait TVA ou TIC ou داكشي و fait impôt indirect fait l'impôt sur revenu l'impôt sur la société donc l'état فاش غادي تزيد في l'impôt sur la société اللي بايديه شي شركه كتهبط عليه بالضريبه اش كيوقع ديكوراج دانفستيسمون الناس ما بقاش كيزعموا كيقول لك اش الثاني عندي شي فليسات نخليهم ليا علاش نمشي ندير انا مشروع عاد نصدق كنخلص الضرائب الى ديكوراجا ليا انفستيسمون كيوقع ليا بيس دو دوموند دامبلوا يعني كانت مثلا واحد بيدير قهوه وخاف من الضريبه يعني شحال من واحد السربايه ولي فام دو ميناج اي تو كاع داكشي ما بقاش غادي يخدم دونك بيس دو تو دامبلوا augmentation de taux de chômage, maîtrise de l'inflation bien sûr حيت الا هبطت ليا taux d'emploi غادي تهبط ليا حتى la demande ou d'après ou finalement amélioration du solde courant يعني تاني غيوليو عندي لي برودوي
les limites de la politique budgétaire واللي كيتعطاو في الوطني à 100%. أول limite هي la contrainte extérieure. شنو هي la contrainte extérieure؟ lorsque l'État adopte une politique de relance يعني كتولي كتعطي الفلوس يعني كتستثمر كتعطي les dépenses بزاف وكدير les recettes كتقللهم. Il augmente les dépenses de fonctionnement كيما قلنا et les dépenses d'investissement. Ce qui entraîne l'augmentation des importations. علاش؟ حيت حنا عارفين مثلا الا بغينا نقادو الطريق راه حتى حاجه ما كنديروها من المغرب كيقادوها لنا غير النصارى ولا الشينوا ولا المهم داكشي ديال على برا يعني. Ce qui entraîne l'augmentation des importations car les grands projets d'investissement au Maroc sont réalisés par les opérations effet d'éviction. Lorsque l'État adopte une politique de relance, il s'endette. كيفاش؟ دابا خصكم تعرفوا بلي الدولة فاش كتستثمر قليل اللي كيكونوا الفلوس ديالها كلشي بالكريدي كما كنقولوا كلشي بالكريدي. دابا فاش كتولي كتاخذ الكريدي داك الطو دانتيغي كيطلع ملي شنو كيدي هادشي انها كتحرم على الناس الاخرين كتولي الا بغيت تشد كريدي دانفستيسمون بغيت تشد كريدي دانفستيسمون كتلقى l'intérêt طالع هانتوما شتي ce qui rend cher les intérêts par la suite empêche le secteur privé à s'endetter et c'est cette situation qui s'appelle l'effet d'éviction. D'abord, l'effet boule de neige, هذا معروف وخصكم ضروري تكونوا فاهمينه. La politique de relance risque d'aggraver le déficit budgétaire de l'État. علاش؟ Car ce dernier prend des dettes pour financer les anciennes dettes. دابا حنايا عندنا كريديات. باش كنخلصوا دوك الكريديات كنعاودوا نشدوا كريديات كنخلصوا بهم كريديات. يعني كيتسمى un effet boule de neige. Ce qui entraîne كتسمى l'économie d'endettement. اقتصاد المديونية كلشي عندنا بالديون وكلشي بالكريديات. هذه كيتسمى l'effet boule de neige. يعني غاديين كندوروا بحال شي كرات ديال الثلج. D'abord, trop d'impôts tue l'impôt. Selon l'analyse de l'AFER, lorsque l'impôt atteint un seuil élevé, les contribuables ما كيبقاوش يخلصوا l'impôt. كيقول لك يعني كتسمى trop d'impôts بزاف ديال لي زامبو كيقتل l'impôt كنولي انا ما كنخلصش يعني مثلا انا دايره واحد الحانوت ما كنمشيش نتسجل في الكوميرس هي هكاك بلعاني حيت شي لا تسجلت في الكوميرس يهبطوا عليا بالضرائب فهمتوا وهذا الشيء كيتسمى دي كومبورتمون دو نو با بايي لي زامبو ا سافوار لا فرود فيسكال يعني الغش الضريبي ليفازيون هي التهرب دونك ترو دامبو تو لامبو قلوا على الكاتب ديالها لافير. استفدتوا مزيان اللي بغيت يتواصل معايا راه كاين الانستغرام ديالي غنخليه لكم لتحت اي على بروشين ان شاء الله ا دوما مع العشاء ديال الليل بسلامه.